13 87 قريت له شهرين انا، ما كاش كاع اللي كان يقارع لي نربح، ما كاش اللي كان يقارع لي نربح. ما قالت لي ما تربحش، ما كاش اللي قال لي تربح. يا خويا ما نبان بلي انسان ما نربحش، كي تخزر فيا هيئة كيما هاك نبان بلي ما نربحش. اي صاي الحمد لله، زيروا رواحكم اللي خسروا.